السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم وكل سنة وحضراتكم طيبين. رمضان كريم علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية كلها إن شاء الله. النهاردة البنك المركزي المصري طلع قرار مهم جدا، بيان في غاية الأهمية، وأعتقد بنسبة كبيرة ده اللي ممكن ينزل سعر الدولار في البنوك. يعني الأيام اللي جاية دي من 31 جنيه او 30 جنيه و93 قرش بالظبط اللي هو عليها دلوقتي، ممكن يوصل الايام الجايه دي في البنوك ل 25 جنيه ولا حاجه، نتيجه البيان المهم اللي طلع النهارده من البنك المركزي المصري. البيان النهارده بيقول ان البنك المركزي المصري اطلق الموقع الالكتروني الجديد ليه، يعني حضرتك ممكن تدخل في اي لحظه تشوف اخبار البنك المركزي ايه، معدل التضخم وصل لفين، واعتقد ان ده يعني حاجه مهمه جدا، هي دي اللي هتنزل الدولار. حاجه في منتهى الاستفزاز بجد. طبعا انت صدقتني في الاول لما قلت لك هو ده اللي هينزل الدولار، وزمانك شتمتني دلوقتي. قريت البيان النهارده، لقيت رساله جايه لي كده على البيان، يعني جاي لي على الميل، بيان من البنك المركزي. قلت بس خلاص بقى، البنك المركزي عمل اجتماع استثنائي عشان التضخم اللي وصلنا له 40% دي ولا 40 وشويه في المية، وخد قرارات بقى. يعني قلت هفتح البيان بقى اشوف القرارات. فتحت البيان لقيت اللي انا قلت لك عليه ده، البنك المركزي يطلق موقعه الالكتروني الجديد، وكاتب بقى التفاصيل ان انت بقى هتدخل هتلاقي الموقع ده، الاخبار اللي على الموقع باللغه العربيه وباللغه الانجليزيه، وهتشوف كل البيانات اللي انت محتاجها وكل المعلومات اللي انت محتاجها، وهتشوف يعني بيانات لحظيه نازله عن معدل التضخم، عن سعر الدولار، طب يا سيدي ماشي، مش وقته يعني، ماشي حلو جميل زي اللوز يعني، بس مش ده اللي الناس مستنياه. انت جاي في عز الازمه دي كلها والتقارير الزفت اللي طالعه علينا وعلى الدولار، وجاي تقول لي عملت موقع الكتروني جديد. موقع ايه وبتاع ايه؟ احنا مالنا ومال المواقع دلوقتي؟ ما انت عندك الموقع القديم، واي حد عايز يخش فيها يفرق ايه؟ هنا هيبقى الدولار ب 30 جنيه و93 قرش، وفي الموقع الجديد هيبقى ب 20 جنيه و93 قرش. يعني ركزوا في الاهم، ركزوا في الاهم. شوفوا هتعالجوا التضخم ازاي. لما تطلع بيان ما تطلعش بيان يعني بالاستفزاز ده، مش وقته. الناس مش مستنيه ده، مش ده اللي مستنياه. مستنيه طلع لهم بيان تقول لهم الدولار بيتراجع ليه، الدولار نزل تاني او بدأ يعلى تاني في السوق السوداء ليه، رغم ثبات الاحتياطي، او ده بالعكس رغم ارتفاع الاحتياطي الاجنبي في البنك المركزي. اخر تقرير ليه ارتفع الاحتياطي الاجنبي في البنك المركزي، ومع ذلك في السوق السوداء شغاله زي النار، الدولار شغال ولعه. محتاجين ده، محتاجين تطلع تقول لهم ده، مش تقول لهم عملنا موقع الكتروني وادخل شوفوا بالعربي والانجليزي والحاجات اللي ملهاش لازمه دي. ما علينا. نيجي بقى للدولار برضو، بما اننا اتكلمنا عن الدولار. في البنك في العقود الاجله، الدولار في العقود الاجله سجل وفقا لبلومبرج اخر تقرير قايلاه يوم الخميس، سجل تخطى ال 40 جنيه، 40 وشويه. العقود الاجله، الناس اللي بتبعت لي على الخاص وبتسال يعني ايه عقود اجله، يعني ده حضرتك الرقم اللي انا قلته ده عقود اجله ل 12 شهر لسنه. يعني حضرتك بتعمل ايه؟ زي ما تقول بتراهن او بتشتري، بتقول انا الدولار شايفه بعد 12 شهر، بعد سنه هيبقى ب 40 جنيه، فانا هشتري ب 40 جنيه خلاص بعد سنه. جه بعد سنه، بعد ال 12 شهر بقى ب 50 جنيه، يبقى انت كسبت 10 جنيه. بقى ب 30 جنيه، يبقى انت خسرت 10 جنيه. تمام كده؟ بيراهن على سعر الدولار في المستقبل. فكده الناس الاجانب، المستثمرين الاجانب اللي بره، باصين للدولار بعد 12 شهر شايفينه ب 40 جنيه. هيطلع صح هيطلع غلط، هم شايفينه كده. يكسبوا يخسروا، هم شايفينه كده. بنك اتش اس بي سي كان مطلع بيان، وانا قلت لحضراتكم من فتره، قال ان الدولار هيتراوح من 30 ل 35 جنيه. رجع تاني عدل توقعاته، عدل. خلي بالك، عشان في واحد لسه داخل بيقول لي امال فين الدولار ابو 25 جنيه اللي انت قلت عليه؟ مش قلت هيعمل 25؟ قلت له لا، اسال البنوك اللي بتصدر التقارير، مش انا اللي بصدرها. انا بنقل الخبر، مش بقول لك، انا بنقل الخبر. اتش اس بي سي رجع تاني طلع بيان امبارح وعدل توقعاته، قال لك لا، الدولار انا شايفه على المدى المتوسط خلال اشهر من 35 ل 40 جنيه، وشايفه خلال
السنه دي، اخر السنه دي، هيبقى ب 37 جنيه ونص. ليه يا عم HSBC؟ قال لك لان انا شايف ان التحديات اللي بيواجهها البنك، اللي بيواجهها او بيواجهها الاقتصاد المصري، يعني لسه ما زالت موجوده. يعني ازمه البضائع في المواني رجعت تاني. حتى الاستاذ احمد شيحه رئيس شعبة المستوردين في الغرفة التجارية قال الكلام ده في إحدى تصريحاته اللي نازلة. قال أزمة البضائع في المواني رجعت تاني، مش بنفس الصورة اللي فاتت، مفيش تكدس كتير، لكن في تكدس أو في بضائع في المواني متعطلة عشان أزمة الدولار. رجعت ليه أزمة الدولار؟ وفقا لتصريحه برضه قال لك لأن في تضارب، في مضاربة على العملة رجعت تاني. زي ما قلنا بقى في السوق السوداء، كان السوق السوداء وقفت شوية أو هديت كتير، رجع تاني قال لك ان في المضاربه رجعت تاني على الدولار في السوق السوداء، لان الناس كلها متوقعه ان يحصل تعويم جديد الفتره دي، وبالتالي كله راح يشتري الدولار زي ما راحوا يشتروا الذهب برضه، فحصلت الطفره. ليه؟ نتيجه ان في توقعات بتقول ان في تعويم جاي، وان البنك او صندوق نقد الدوله هيصرف الشريحه لمصر، الشريحه الثانيه اللي هي 347 مليون دولار زائد ال 1.3 او الواحد المليار و350 مليون دولار بتاع بنك الصلابه والاستدامه الشهر ده. فالناس كلها قالت لك خلاص وفقا للاتفاق اللي بين مصر وبين الصندوق هيحصل تعويم، او هيبقى في سعر صرف مرن، فكده كده هيحصل تعويم رابع والجنيه سعره هيزيد. فالناس رجعت تاني للسوق السوداء والدولار، فحصلت ازمه في الدولار. حتى المستورد لما بيروح يجيب الدولار من السوق السوداء بيجيبه بسعر عالي او مش بيلاقيه. ايه اللي بيحصل؟ البضائع واقفه في المينا، مش زي ما كانت الفتره اللي فاتت طبعا، لكن في بضائع في المينا واقفه. عشان كده HSBC عدل توقعاته وقال لك لا انا شايفها من 35 ل 40 جنيه، ومع اخر السنه دي هيوصل ل 37 جنيه ونص. هيحصل مش هيحصل الله اعلم. على النقيض فيتش، مؤسسه فيتش بتقول لك ان الدولار هيجيب 33 جنيه ثم يتراجع ل 30 جنيه اخر السنه دي. هيتراجع ليه يا فيتش؟ قال لك هيتراجع بعد ما الدوله تبيع، يعني نتيجه الطروحات اللي هتطرحها الدوله بتاع الشركات اللي اعلنوا عنها ال 32 شركه، فده هيدخل لنا دولار، زائد عوده المستثمرين الاجانب. طبعا بعد ما امريكا بدات تهدي شويه من خفض الفايده 25 نقطه بس في الاجتماع الاخير بدل 50 نقطه، فالمستثمر الاجنبي يرجع تاني بقى، اللي مش يرجعوا تاني بقى الاسواق الناشئه، لان خلاص معدل الفايده عندهم اللي كانوا بيفضلوه عن الاستثمار في الاسواق الناشئه رجع تاني يهدى. فيعمل ايه؟ يرجع تاني للاسواق الناشئه بعد ما سحبوا فلوسنا من عندنا، يرجع تاني، زائد عوده المستثمرين الاجانب تاني، ده وفقا لفيتش. فبيقول لك الدولار يطلع ل 33 ثم يتراجع ل 30 جنيه. ايه اللي هيحصل؟ توقعات فيتش اللي هتحصل ولا توقعات HSBC هي اللي هتحصل؟ يعني الدولار هيجيب اخر السنه 30 جنيه ولا 37 جنيه ونص ثم 40 جنيه؟ لسه المؤشرات بقى ايه؟ مش عارفين ليه مش عارفين؟ لان لسه الطروحات اللي الدوله هتطرحها لسه ما شفناش العائد بتاعها ايه، لان لسه ما اتطرحتش. يعني بداوا في طرحها لكن لسه العائد بتاعنا ما شفناهوش، ما نعرفش كام، وبالتالي الدنيا لسه في ضبابيه، يعني مش واضحه. الناس اللي بتسال على الشهادات، انا ما زلت عند رايي. اجتماع البنك المركزي المفروض ان هو يوم الخميس الجاي ان شاء الله. ما زلت مصر ان ما فيش شهاده اكتر من 25%. هطلع صح هطلع غلط ما اعرفش، لكن المفروض ان الناس بدات تاخد فلوسها اللي هي بتاع شهادات ال 18% بدايه من 22 مارس. يعني بقى لهم 3 ايام الفلوس اتردت لهم من يوم 22 مارس. 22 مارس ده كان ميعاد استحقاق 13 مليار جنيه اللي هي الشهادات اللي اتعملت في 21 مارس 2022، انتهت في 21 مارس 2023. فالمفروض في 22 مارس اللي هو من 3 ايام في 13 مليار جنيه اتردوا للناس في حساباتهم على شهادات ايه؟ على شهادات الثلاث سنين، او اللي حب يسحبهم هيسحبهم. لسه لحد دلوقتي ما فيش شهادات جديده، وان كان بعض البنوك اعلنت عن شهادات ب 22% لكن 3 سنين وقصه كده مش سنويه يعني، ومش هتاخدهم عائد شهري. وفي شهادات برضو ب 20% لكن برضو فيها لفه كده. لكن الشهادات اللي الناس مستنياها 30% والحاجات دي كلها لسه هيبان. البنك المركزي هيعمل يوم الخميس. اتوقع ما زلت ان مفيش اكتر من 25%، ده لو حصلت اتوقع كده.
هتقول لي طب البنك المركزي هيعمل ايه؟ هقول لك بقى ممكن ينشف السيوله بطريقه تانية. ما هو بيعمل شهادات كبيره ليه؟ عشان يسحب السيوله. لكن هو ممكن ينشف السيوله بطريقه تانية. فيز المشتريات، الكروت بتاع التجزئه اللي البنوك بتديها للعملاء بتوعها، ممكن ينشفها من الحته دي. اوقف او هدي بتدي الكام؟ بتدي مثلا للفيزا مثلا 100%، لا اديها 50%، اللي هي فيزا المشتريات والحاجات دي. ممكن يعمل كده عشان ينشف السيوله شويه. لكن شهادات بديله ب 30% ما اعتقدش، والعلم عند الله. ربنا يكتب لكم الخير جميعا، وكل سنه وانتم طيبين، وتقبلوا تحياتي سمير طنطاوي. السلام عليكم ورحمه الله.